مرحبا، اليوم راح أسوي برياني وراح أسوي تشريب دجاج وشوربة. طبعا الفيديو قديم من رمضان بس أنا هسه يلا قدرت أنزله لكم. هنا ضفت تمن وملح ومي. أكيد أول شي راح أسلق التمن وبعدها هنا ضفت الدجاج والبصل حتى أسوي السوب مال الدجاج، وورق الغار ضفت، وأيضا مطيبات اللي هي المبصرة على زنجبيل على إكليل الجبل، وبديت أحمسهن كلش زين، وضفت أيضا الكركم والكاري. وهنا أنا بديت أقطع البوتيتا للبرياني مكعبات وأقليها. أكيد أنا بديت أقلي كل المكونات مال البرياني، وبنفس الوقت سويت السوب مال الدجاج، وبنفس الوقت التمن على النار، يعني بديت أجهزه كله سوية. وهنا بعد ما قطعت البوتيتا ضفت لها ملح وضفتها على زيت ساخن وبديت أقليها. هنا التمن صار عندي جاهز فصفيته وضفت زيت وخليت عليه التمن وخليته يتهدر. طبعا تركته على نار كلش ناصية حتى يتهدر ويستوي، تقريبا يستغرق ربع ساعة إلى 20 دقيقة. هنا أنا حمست المكونات كلش زين، وبعدها ضفت المي وراح أتركه يستوي، تقريبا يستغرق من 45 دقيقة إلى ساعة إذا كان الدجاج فريش أو ذبح، وإذا كان الدجاج مو فريش فراح يستغرق تقريبا نص ساعة إلى 3-4 ساعة. هنا أنا بديت أقطع البصل بشكل شرائح طولية، وخليت عليه ملح وبديت أحمسه كلش زين لحد ما يتغير لونه. طبعا أنا المكونات كلها ما أضيف لها أي بهارات، فقط الملح، لأن آخر شي راح أضيف البهارات على البرياني. هنا أنا ضفت البوتيتا اللي قليتها على التمن، وأي شي راح أقليه راح أضيفه مباشرة على التمن. وهنا أنا بديت أسوي الشوربة. ضفت أول شي زيت الزيتون، وبعدها الخضار اللي هي البطاطا الحلوة والبصل والشجر والثوم والفطر. طبعا هاي الشوربة رهيبة كلش، أتمنى تجربوها وكلش مفيدة، والبوتيتا الحلوة راح تعطيها نكهة رهيبة، يعني كلش طيبة. هنا أنا بديت أحمس كل المكونات مع الشوربة. وهنا أنا أيضا البصل عندي صار جاهز فضفته فوق التمن والبوتيتا. هسه راح أضيف الفطر. طبعا هاي الفطر يكون اختياري بس هو يعطي نكهة كلش طيبة. هماتين ضفت له بس ملح وبديت أقليه لحد ما يصير عندي جاهز. هنا أنا حمست الخضار كلها مع الشوربة، فضفت عدس وضفت ماجي وضفت ماي، وضفت رشة من الكركم ورشة من الكاري، وتركت الشوربة تستوي على النار. بما تستوي الشوربة راح أكمل باقي المواد أقليها. فهنا أنا بديت أقلي الجزر والبازاليا، طبعا هي مسلوقة فبسرعة تتقلى كلش، يعني استخدمت العلب وضفت لها أيضا بس ملح. وهنا أنا خلصتها. بعدها ضفت شعرية، تكون حسب رغبتكم كمية الشعرية. هنا ضفت ملعقة سكر، فلفل أسود، من بصرة، والماجي وملح. طبعا هاي الخلطة السرية للشعرية تعطيها نكهة تجنن ويا البرياني، أو سوها على التمن، يعني فد شي كلش طيب. هنا أنا بديت أخلط الشوربة لأن تقريبا استوت عندي كل الخضار، وضفت لها شعرية وضيفوا لها أيضا الملح أهم شي لا تنسون، وغطيتها. هنا الشعرية صارت عندي جاهزة بعد ما ضفت لها مي وعفتها تستوي. أول شي حمستها وبعدين ضفت لها مي وتركتها تستوي. وهنا بديت أخلط كل المكونات مال البرياني. هنا أنا حضيف البهارات للبرياني. أول شي ضفت الكاري، ضفت بهارات البرياني. طبعا بهارات البرياني استخدمت بهارات البادية، أرقى وأطيب بهارات برياني، وضفت من بصرة وضفت الهيل. طبعا الإضافات كلها تكون حسب رغبتكم وحسب التذوق مالتكم. هنا أنا صار عندي الأكل جاهز، الشوربة صارت جاهزة والبرياني والدجاج قليته كله. طبعا حبيت أشارككم جزء من يومي بالطبخ، وهذا الفيديو كان قديم تقريبا سويته برمضان بس ما صار فرصة انه انزله، فقدرت هسه انزله لكم. وهنا أنا صار الاكل جاهز وكله بديت اصبه، وصار كلش طيب. اذا تجربون هاي الطريقة مال البرياني والدجاج والشوربة راح تدمنوهن لان كلش كانن طيبات. ولهنا وصلت الى نهاية الفيديو، اتمنى عجبكم. لا تنسون تدعموني باللايك والاشتراك حتى يوصلكم كل جديد، واشوفكم بالفيديو القادم، ومع الف سلامة.